اليوم شقاقي راح يجون 6 اشخاص، هذول 6 اشخاص بيهم واحد عراقي فقط. راح نعرف هذا العراقي من وين ب5 راوندات، لازم كل round نطلع شخص، والشخص الاخير لازم نحزر عراقي لو لا. وطبعا يا شباب لا تنسون تخلون like. راح يدخلون الشباب هسه، تفضلوا شباب، تفضلوا. لكم المفروض والله انتم تقعدون احنا نوقف. اول شيء نورتوا. اهلا وسهلا، ايه. راح نسالكم كل شخص، يعني احنا على ارقام، الاول 1 2 3 4 5 6، سؤال معين، يعني مثلا مثل كلمة او موقف. ومن خلالها نحاول يعني نعرف الشخص العراقي والمو عراقي. ليش التوريطه هاي؟ ليش من يمي؟ اقول لك بالبداية كشكل، خلينا نحكي، خلينا نسولف كشكل خارجي قبل الاسئلة والله. اقول لك انا شوف كلهم شوف رقم عراقي. 2 يعني قدامك. كلهم. رقم 2؟ رقم 2 عندك حد يقول لك انا عراقي. اكو. كابتن اذا مو سوري. والله. ما اريد احلف، مو لهالدرجة. انا اريد اسال رقم 1، اذا قاعد تسوق سيارة باحد شوارع بغداد وشفت حادث قدامك لا سامح الله، شنو اول تصرف تسوي؟ شو اسوي؟ اطبق واروح لهم، شو اسوي لهم مثلا؟ اللهجة اللهجة. اني ها؟ اللهجة مشكوك بيها. لا لا، شنو؟ أطبق وأروح. تطبق وتروح. اطبق واروح لهم. يعني تروح تساعدهم. طبعا. ما تطفر تعوفهم. طبعا هاي تحمل كثير من الشغلات. هاي okay، لحظة لحظة. تحمل الغير انا العراقية. بالنسبة لي خلصت اول سؤال. انا كنت شاك، هاي اللون تركوازي. زنبلاقي هذا. شو شو؟ المهم راح انطيك مثال وانت تكمله. تمام. okay، اللي يدري يدري واللي ما يدري قبضه عدس. بس ترى شوية تلكت. يعني له اسماء مو وحده، كبشة عدس، شوربة عدس، كل واحد هو المتعلم عليها. صحيح والله، والله ردني. يعرف شوربة عدس، يعني يعرف واصلة شوربة لا عدس. العدس بكل الدول، بس هو المثل عراقي. منو قوي بالرياضة؟ حتى ما جاي عليك والله العظيم. هي اعطاك هاي، يعني رياضة ما تطلع. 2004 العراق لعب بطوله وقعنا ويا البرتغال، شنو هي كانت؟ بطولة كأس القارات. صحيح؟ صحيح. كريستيانو رونالدو انضرب بعينه. ضرب يونس محمود. يونس محمود. صح. يعني معروفة، حتى المصري يعرفها. طبعا اجى سؤالي، انا شاك برقم 6، حق شكلك حيل عراقي. عندي سؤال لك شوية، يعني اكو عمله ورقية كانت موجودة، يعني حديث مو حيل قديمة، بس هسه اختفت، يعني قبل الربع دينار 250. خلينا نبدا لك من الفلس للنص دينار. شنو حافظها؟ ليش؟ كلن نعطيك إياهم. هذه هي. لحد ما وصلت ل 50 دينار. يلا. يعني فلس، نص دينار. ايه هذا انا ما بلحق عليه، انا اكو واحدة بس الحديثة. 50 دينار. انا عراقي وما ادري بيها ياسين. تحياتي لك. تأهل. هذا يعني جوابه كان. يعني للربع ربع البطولة. صراحة انا مجهز اسئلة مستواهم حيل عالي بالعراقي، راح تكون مهمة حيل صعبة. رقم 3. نعم. شنو الفرق؟ عراقي كابتن عراقي والله ما شنو الفرق يعني بس بين عراقي. نحكي لو لا جواب. تفضل. شنو الفرق بين التمن العادي والتمن العنبر؟ تمن شنو؟ العادي والعنبر. تمن العنبر هذا من نشخاب يجيبوا، هذا شوية نسوي ما دولمه. المشخاب وين صايرة؟ عوف هو ما يندرى. تسال انت النوبة. ما يعرف ما ما يعرف. الدولمه مال الاكلات الطبيعية، والتمن العادي ويا المرق. تمام. جوعان. الاثنين ويا المرق. لا ذاك مال عنبر لازم ويا الدولمه. ها. والله. okay، انا هاي اول مرة اعرف فيها المعلومة. اخويا من عندنا شباب اخويا. ولا ياكلوها. ايش تاكلون انتم؟ انا بسال رقم 6، لان الجواب مالتك مال واحد حافظ، يعني مال واحد. هسه الضغوطات كلها على رقم 6. شكيت فيه؟ تعال. راح اعطيك شيء بس العراقيين يعرفون يسووه. يا الله. اللي هو انا يوم ما ادري ايش بيه ويا العركات او الدعم وايش. اي هذا هو، هذا سؤالي، اذا تريد تتعارك شنو اول شيء تسوي؟ كان في 6 عراقي. يصير باللي صوت يقول العراق هاي هيجي، هاي فظيعة، هاي يعني تثبت عراقيته. اكبر محافظة بالعراق. دياله. صحيح لك. اي انت هذا مو عراق، مو عراق، الحين هذا عادي يصير هنا يوقف؟ عوفني عوفني. يقول شنو يا محافظة؟ انا ايش قلت لك؟ يا ولد كل الاسئلة على رقم 2، كل الاسئلة على رقم 2. وجه له سؤال. خلي من هسه. سؤال سؤال. لا. حتى ال round قبل نطلع ال round. بس هاي ثواني، بس ثواني. يلا. استميحك عذرا. اي استميحني عذرا عادي. متاكد دياله؟ بس شلون عرفتها دياله؟ ترى المعلومات بس العراقيين يعرفوها. ديوان عراق. زين، بشنو تشتهر اكبر محافظة بالعراق؟ لا السؤال. اي لا، انا هيك اريد اقول بشنو تشتهر اكبر محافظة بالعراق؟ كابتن سؤالك. بس يعني بالزراعة وهيجي؟ ها؟ الزراعة وهاي الاشياء. حجي عاد خلينا صوت، اريد اصوت. احنا ما ندري والله، احنا ما نعرف جواب. هو دا يقول دياله، دياله بالبرتقال. ايه يعني بالزراعة نفس الشيء. ها؟ لا المفروض تقول برتقال. لا صح بالزراعة. ممكن تكون فخ، يعني ممكن يكون هو صدق عراقي ولابس هاي الملابس. ترى مبينة شباب، يعني مبينة هذا مو عراقي. راح نعطيه دقيقة يشرح لنا انه او يقنعنا نغير تصويت. اي دقيقة لك والله. هذا ال timer اللي فوق. للامانة على مو الضمير، يعني انا مال انام وظلمت واحد، هاي كارثة. ما اقدر انا. شلون ما كان مالي يتيم؟ يعني ما اعرف. بلش. انا عراقي والله. نعم. لا. وهذا اللبس يعني مو كل الدول تضبطه، بس العراقي. والنعم. والنعم منك. بعد اشرح لنا. وين تشتهر بصناعة البشت؟ انا ما البشت شنو البشت؟ هذا اللاعب. ها هاي؟ محافظة عراقية، هي دزت القطر هذا مال ميسي. كل العراقي يلبسونه. لا محافظة تشتهر بتصنيع هذا البشت. تعرفهم عراقي انت طبعا. ما يعرفون. لا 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 لا، رقم 6 رقم 6. رقم 6 ميسي. اي بنرجع والله ميسي حتى نفس الطول. البصرة؟ كمل ضلعي، عندك دقيقة كاملة انت تشرح لنا بيها نغير صوتنا. اقنعني يعني اسالني، انا ما اقدر اقنعك. اسالني. انا راح اسالك سؤال. اي شنو معنى كلمة شكمكه؟ هاي مال السيارة غير؟ معروف، بس يقول غير، بس باوع جوابه بشك. جوابه بشك والله. عبود لا يقول له غير، يقول غير، يعني ما واثق. لا هي مال السيارة. انا راح اقول لك شيء يعني، وهذا السؤال مو يحكم، وانما نشوف سواعيتك بالعراقيه. من كنا صغار وابونا يقول لنا روح البس نعالك وتعال، شنو معناها؟ شنو معناها؟ خلاص خلاص، كل يعني نص يوم قلت ضربك عراقي. انا اقدر والله. احلام العصر. شو تريد تحكي؟ لا تصويت اخير. HB وين؟ علي. هاي اثنين كنا. انا صراحة هواك وشوفوا. انا هم علي. احنا والله كابتن. طبعا يا شباب هسه ال round الثاني لازم نلقى العراقي، فالشباب كلهم شاكين. انت بشنو شاك حاليا؟ انا ما عندي صراحة، skip. انا شاك. زين، مرتاح ضميركم من طلعتوا المتسابق؟ احس والله انا احس والله انا اول مرة احس بيش راح. هسه السؤال العبود. عبود خليل اريد تبدع بالرياضة. هذا رقم واحد شباب، يعني هذا السؤال فقير يعني مني رقم واحد. العراق 2007 حقق بطولة كأس آسيا. صحيح. من مدربنا كان؟ ما اعرف. يعني فييرا، يعني السعادة الوحيدة اللي صارت انه يقول انا ما اتابع طوبة، يعني ايش عليها الطوبه اخوي؟ يعني انا كنت عمري 7 سنين فرحي تظل تفتر وهاي كله من ورا كاس اسيا، ما تعرفه؟ فييرا صعب ولا رياضي؟ لا زينة والله. نادي الشرطة العراقي. مو زين بالطوبه. يلا يا HB. حنعطيك اسئلة بالطبخ يعني حشبعكم اكيد. ايه. شنو الاكلة المعروفة عند اهل النجف؟ اهل النجف معروفة حيل. تمن وقيمه. حلوة حلوة حلوة. بس شوية اقول لك شوية اريد يعني deep بالاكل اكثر. اي هاي يعني هاي مشهورة كلش. مشهورة. يلا تصاميم التيك توك كلها عليها بالضبط. ورقم 2 انا شاك بيك عراقي حيل. اريد اتاكد من شغله. ايه اتشرف. انت تسمع اغاني؟ ايه قديمة. مو ما تقول لي مطربين وهاي، لا مو كلش. اكو اغنية مشهورة هي للضحك مشهورة. قلب قلب وين وين. اي غايب علي يومين. تعرفها؟ معروف. منو مغنيها؟ محمد السالم. رقم 1. من عبد الله سألك انا شوية حطيت عليك صاص. سؤال، اكو برنامج برمضان مشهور لازم نشوفه بالفطور، شو اسمه؟ اكو رامز، اكو صدمة، اكو هواية. لا عراقي. جاوبته والله، جاوبته يا اخي. اي اوقف عراقي. ماكو عراقي ما شايفه. ما اعرف. عجيب. هاي تصويت من هسه، تصويت. لا. ما يصير بعد. خلينا نشوف عبود. اني اسئلة يمك. لا ما اساله، هو راح اسال رقم 4 بالتركواز. هلا بالذيب. اوه ايمن حسين. ايمن حسين. يعني لا تسالني، يعني خلاص يعني عراقي. شنو معنى لا مو هذا غيره. اصغر محافظة بالعراق. اصغر محافظة بالعراق. اي سهلة. هو شوي بيلوف السؤال. سهلة. الكوت. هو شلون عرفتها؟ شنو غلط؟ شنو كوت؟ الكوت اصغر محافظة بالعراق. لا غلط. اجاوب انا؟ صدمة والله. الكوت واسط عمي، واسط كبيرة. تحياتي. انت قاعد طبعا قاعد توقع. بس يوم البطل، بس يوم البطل. رقم واحد همي، رقم واحد همي. دير بالك مني، دير بالك. مو انت اكبر محافظة واصغر محافظة. اي ما نريد نحكم. انا مبطل سادس ابتدائي ما مكملة. لا هذا مو مال ما عليه، ما عليه، لا ما عليه. معلومات عامة. والله ما اشوف حكم على هذا السؤال. ها؟ انا ما اشوف حكم، ما نحكم. ثلاث اسئلة سالناه وما عرفنا، يعني ما راح نحكم عليه. شو وقت تحكم؟ مو هسه مجال، هسه راح نشرب سؤال. عندك بعد سؤال، عندك سؤال على كل عندي سؤال رقم واحد. اي هو احس بس حتى هذا راح يطلع، حتى ما يظلم احد. ما ادري اذا راح يطلع ولا لا. يلا من هم ولد الملحة؟ البصرة. لا العراق كلهم ولد الملحة، العراقيين كلهم ولد الملحة. الغيرة ولا الملحة؟ حدد، هو قال البصرة. العراقيين كلهم ولد الملحة. اقول لك الجنوب. لا كلهم بيهم خير وبركة ان شاء الله. انا راح اسالك سؤال. اذكر لي ثلاث حكام عراقيين قبل يعني قبل الميلاد. حكام شنو؟ اي شو قبل الميلاد؟ لا حكام. اي الحضارات، عوف الحكام انا ما اجيبهم، ما حد يجيب. والله ما ادري. حضارات. الملكية والجمهوريه عندك وحده. لا حضارات يعني قديمة. ما تضرب، لا تضرب، تجاوب. لا ما اجاوب، بس لا تضرب المثال. انا يمي، انا عوفنا هسه. مثلا المصريين قبل من حوتب وهذول توت عنخ امون ما ادري شنو. اي كان هم اكو حضارات بالعراق، فكانت اكبر حضارة وين او شنو؟ اعطينا بس اثنين. بابل والسومريه. لا هاي سومريه قناة. لا صح صحيحه. الحضارة السومرية والحضارة البابليه. ملك من حكام بابل. عبد الكريم من حكام بابل؟ مو ما كمل السؤال. قديم ما كمل السؤال. اي قديم. هو انا هذا سؤال يعني اريدك تعدد لي ثلاثة او اثنين. لا فقط واحد عادي. انا اقول كنا نصوت يعني 1 2 3 نأشر على اللي نريد نصوت عليه. 1 2 3. 1. مبين متوتر. يعني ثلاث نجمات صح. هذا طلع دقيقة كاملة تخليني اغير صوتي. لا تقول تخليني، قول تجعلنا تقنعنا. يلا ايش راح اقول لك؟ مثلا بس انا عراقي اقول لك اياه وها هي. شنو؟ عراقي بعد. يعني اذا اقول لك انا هسه كويتي راح تقتنع؟ اريد بعد. زين مطربين مشهورين بالعراق. ما اريد نسال، ما اريد هو احنا صوتنا عليه بعد، اريد تقنعني. ما بدي احكي الا انا اسال سؤال خلاص، هو ورا هذا نحكم. يلا شنو معنى كلمة شرداغه؟ شرداغه؟ انا ما اعرف عمي. انا ما اعرف. انا ما اعرف. هذا سؤال ظالم للامانة. لا حبيبي انا هنا اريد اكشف الاصل. يا بل يعرف شنو شرداغ خلي يكتب لنا بالتعليقات. والله ماكو عوف، لا احد يقول شنو شرداغ. شنو معنى كلمة سكملي؟ سكملي؟ اي هاي خلاص. قال لي مثلا حكالي هيك شيء. لا وين؟ شباب لا وين؟ البطل العراقي. انا مو عراقي، انا مو عراقي غلط. اذا انت عراقي انكسر السكملي، انكسر السكملي. يعني تعرف شنو؟ يعني اكثر من هيك ما اقدر اقول لك، اكثر من هيك. صياد الاسود هاي باع كله نوع اسئلة ورقة وقلم ما حد يضيع. الاسئلة وزارية شباب، تصويت سريع، تصويت سريع. انا صراحة قنعني وراح اصوت عليه. واحد خلاص هذا هو رقم واحد. احنا نعتذر منك ونتاسف. شكرا لك، ممنونين. وصلنا لل round الثالث شباب، مثل ما تشوفون بقوا لنا 4 اشخاص، والصراحة الحيرة واضحة. شاكين بواحد؟ لا والله انا شاك. انا شاك والله. منو؟ يلا هسه بالاسئلة. رقم 2 احس 4 3 4 5 6 صار. رقم 4 احس الشكل الوحيد اللي مو عراقي. انا والله احس كشكل. لا اعرف هواي يعني هيك شباب مرتبين، انا اصدقائي. لا مو كلهم مرتبين، كلهم مرتبين شباب. عيب عليك. لا يعني اقصد شاب هيك حليوه. راح يسوي لك الحركة القاضية. يلا يمه ايش بيه؟ يلا عندك سؤال حيل عادي. وين تروح ايام العيد؟ المنى. يعني مبدئيا على صلاة العيد للجامع، وراح حج قدور هاي تعرف عليه انه بعد صدريه. تصفيق. شيء شعبي يعني دربان. شايف شنو؟ شيء شعبي يعني. قال لك حج قدور يعني مو. سؤال رقم 5. الله. اكو جملة دائما نستخدمها العراقيين، اذا انت عراقي يعني. اللي هي اكيد دولة وعلم. لا مو هاي، هاي مبين حافظها انت. اكو واحد نخله خطه فسفوره. اي هاي مين حافظها. قماره جلد مثل. ماكو. طبعا اكو جملة دائما نستخدمها. اي بالمكالمه، اذا هاي بعدين اخابرك، شنو معناها؟ اذا هاي بعدين اخابرك. اي مشغول او ما اريد احكي وياك. او عندي شغل ما اريد اخابرك هسه، او انا ضايج منك ما اريد اسمع صوتك. حلو قناعني. بس ما صدق قال هو شنو علسك. يعني اذا هاي ما معناها؟ قال علسك، يعني المفروض اعتقد اذا هاي بعدين اخابرك، يعني اذا صارت شغله شنو؟ يلا اذا هاي بعدين شوي اجيك. يعني ما تجي ها؟ انسى تروح. يعني علسك. هسه لا انا لا تزحلقك يعني. ما انا بس تعرف اكو واحد عراقي واثنين. كم واحد عراقي؟ انا واحد. انا صراحة غير بس واحد. رقم 6 عراقي 100%. ورقم 3 ترى، بس بعدكم مسائل بس يعني يعطيك وياه دليل. انا شك هنا. 3 ترى. شباب يلا يلا عراقي. من السؤال؟ لك. ايش قد عدد سكان العراق؟ هاي سهل سهل. لحد اخر تحديث لي 46 مليون. والله كبير. وش قد 46 وش قد؟ ماكو. لا وين؟ ايش قد الاناث ايش قد الذكور؟ سكاني كان وياه. يسمعون. رقم 4 عادي يعني. رقم 4. ايش فيه؟ اربع مو اسئلة سؤال رياضي. لا مو هو يعني رياضي. okay. اكو لاعب عراقي مسجل على ريال مدريد. هوار ملا محمد. اوف. لا. لا مو هو. نشأت اكرم. حتعددهم اذا اقول لك لا يلا لا لا. نشهد. كل العراقيين يعرفون اولمبياد اثينا 2004، وايضا سالته على الهدف اللي اللاعب اللي سجل هدف على ريال مدريد، قال لي هوار ملا محمد، انه رجع قال لي نشأت اكرم. ف يعني هماتين العراقي عراقي راح يجيب لك اياها من اول مرة. وين سجل؟ يعني شنو المناسبة اللي كانت بحيث يعني جمعه نشأت اكرم؟ واعتقد كان يلعب بالدوري السعودي. صح. مو صحيح؟ اي صح. خارج منطقة الجزاء. اي. تمام. بعد مباراة وديه. مباراة وديه اعتقد. وعلى طار التسجيل شباب، اتمنى انه تسجلون بالقناة، تحطون like واشتراك وتحطون لايكات وتكتبون لنا معنى الكلمة اللي قالها عبود قبل شوية. شرداغ. شنو يعني شرداغ؟ يعني ضروري شنو يعني شرداغ؟ يا بشك هسه رقم 6 احسه حيل قوي بالعراق. انا اشوف رقم 3 احسه عراق اميره، فهنا 5 و4. 5 رياضة احسك. لا 5 حجي. 5 حافظ. اي بس حافظ. اي يعني مو يعني هو ما اعرف. لا احس 4 حافظ احسه من سأله السؤال مال رياضة قبل. هو انا لا 4 و5 يعني حافظين. رقم 3 يعني رقم 5 ممثل مشهور اخر 5 سنين برمضان بالعراق، دائما يطلع برمضان. حد كوميدي؟ لا مشهور كلش يعني. واحد توفى. لا عايش بعد. اي لو زهير محمد رشيد. لا جديد، يعني مو جديد بس حاليا حدث اللي. لو غسان اسماعيل. لا لو هذا ياد شو اسمه جديد هسه، جديد يعني تريده؟ يعني باخر فترة حيل ما رجال فلسطيني هسه وما الساحة. على دمي على ديني. فلسطيني. انا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني. انا قلت لك عليهم كلهم فلسطيني. اياد راضي. صح هو هذا اللي قصده بالبداية. لا ما انا ثقيت بعبد الله خليل، والله عبد الله دائما اثق باسئلته لاني هم نفسي يركز على نمنميات. قلت له انا قلت له اياد راضي شنو؟ رقم 6 يقول لك ايه. لا انا قلت له اياد راضي بعدين. بس اول واحد قلت لك محمد رشيد. انا قلت لك 3. زهير منو تعرفون؟ زهير محمد حسين عبد الرحيم واياد باوع. زهير محمد رشيد محمد حسين عبد الرحيم اثنين اصلا فلسطينيين مو عراقيين. صح. اول اثنين قالهم، اول اثنين قالهم. تعال رحم الله والديك. هسه وصلنا للتصويت شباب، طبعا الشك كان على رقم 5 من وراء السؤال مال اياد، وطبعا الكبير ابن الكبير عبود جاب لنا. نسيت. لا ما قلت له ممثلين وانت عرفت الممثل فلسطيني. موسوعة موسوعة والله ما اكيد شباب، شو معرفك ويكيبيديا؟ انا والله انا اريد شوية اطلع عن جو البرنامج، اريدك تقول 3 مرات خيط حرير على حائط خليل. خيط حرير على حائط خليل. بسرعة 3 مرات بسرعة بسرعة. حرير على حائط خليل. بعد تقول لي مرة واحدة. مرة واحدة ونطلع غير من مكانك. هل خنيف ساتين خنيف سات يمن. شنو هاي خنيف شنو؟ باوع سوي لي الحركة. دير بالكم شباب. يلا عندنا خنفسانات 2 فواحد يسال مو انت ما فهمنا عليه. هل خنيف ساتين خنيف ساتين الحلقة كلها. والله ما سالوا همين سالت سالر اذا تسالني خذ شباب صوتوا تطلعون واحد من عندنا. ويا هاي يلا يلا انا 5. عبود انا هم 5. شباب مبدئيا نتفق 6 يعني كل لا عراقي و3 انا شاك فيه. انا شاك ب3. لا يعني عراقي شاك فيه. شاك فيه انه لا مو عراقي. 3 انا هسه عوفها انا بدي اصوت. انت 4 4 اي 4 اي ف4 و5 فحسب سؤال اياد وش اسمه قلت. شو كبير؟ لا مع الاسف. شو كبير؟ هاني شو كبير؟ شنو البذر مني؟ اشبع على من صوت 5. عندك دقيقة تبرر لنا. تبرر. شو برر لك؟ انت عراقي. خلقتي، السمار مالتي، الله، اللهجة مالتي كلها عراقي. اعطيني شعر عراقي. شو تريد شعر؟ اعطيني شعر عراقي. اي واحد يجي ببالك. هالقد حلاها. لا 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 ماكو ماكو. باوع عليك انذار، عليك انذار. يلا. هو كان عندي شعر. ايه؟ انباق. اريد اقوله. ايه. بس ما خلاني اقوله. معقولة؟ لحصصون انتم ايه؟ بالتصويت علي. الله. هاي امذيه، امذيه هاي. يعني هاي امذيه مو ابوذيه. ليش؟ يلا اقنعنا، عندك دقيقة. اقنعك انا دا اقول لك انا ابو سميرة مشهور بالعراق. والنعم. تمام؟ انا من دا اقول لك انا عراقي، انا عراقي. شباب انا راح اقول لك. لا لا حجي اللهجة مبينة، يعني العراقي تصرخ اللهجة. لا اكو بغدادي انا. شا 73. زين سؤال. بغدادي اصلي. سؤال، كلمة شا شنو مقابلها؟ نستعمل. شنو شا؟ شا لا مو هو. لا ايوه اكو بعد وحده. وين رايح؟ شنو؟ انا اقول وين رايح؟ عجل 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 يابا، عجل يابا. انت مو من تسال السؤال؟ انت اسال سؤال عام، انت مو سؤال غربي جنوبي شرقي. شلون اعرفك؟ انا بالنسبة لي انا ثابت على تصويتي ورايي. بلينغهام يقول خمسة. تحياتنا والله. شرفتنا ضلعي والله وديك. بس مع احتراماتي لكم انتم راح تندمون اثنينكم. انا ايش فيهم؟ ليش؟ تصويتكم خطا. ليش؟ ليش؟ احنا رابع ولازم نطلع واحد عراقي. طلع فدوى الله حتى من يحكي فقير. سبحان الله. عندك قبل لا يطلع رقم على اهل الهدوء هذا اريد ال like والاشتراك وال subscribe. بطل. هذا حتى لو مو عراقي المفروض نبقي. يلا ايش فينا؟ بمشاكل ايش فيه؟ اذا تقول رقم 3 غير لا مستحيل. بالنص رقم 4. خلينا نبدي. بس عندي اشاورك بسؤال. والله يحترمون. ترى وياكم انا بالفيديو يا ولد. لا بس اكوان معروف. شنو وين؟ عمو ما حد يعرفه. رقم 4 اكو وحده من عجائب الدنيا السبعة موجودة بالعراق. شنو هي؟ وحده من عجائب الدنيا السبعة موجودة بالعراق. لا معروف يعني. هي معروفة. ما عندي علم للامانة. ها؟ ما عندي علم. حلو حلو. ما مر هاي كارت، هاي كارت. ما مر علي، لا ما مر علي. لا عندي سؤال، ما مر علي. اسالك يلا. عندي سؤال. اكو سيارة يصفونها المقدسة معروفة عندك. كراون. شنو هي؟ غلط. شنو هي؟ غلط غلط. كراون؟ غلط. ولكن المقدسة تارس الشوارع، هذا قرايب مو قرايبي، قبالنا جوارينا يشتغل بها ويقول لي فول و2013 وهاي رغم هي قديمة. طبعا انا بالنسبة لي مقدسة. يعني هذا السؤال كان عندي سؤال لك الا اذا مبرشمها يلا تجاوب. هو شكله عراقي بس ما شاء الله لون عيونه حلو. هذا لون العيون الله يحفظك ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. هذا لون العيون العراقي بشرف. حدد لي من كل وجبة اكله. شنو؟ كل وجبة؟ اي بس من كل وجبة الريوق اكله، وجبة اي والله ما يجوع. الصبح؟ انا اشتغل بالشورجه. ما يعني اعطيني ها؟ سياح وبيض. وين تشتغل بالشورجه؟ اوقف اوقف. اي بالشورجه. السياح شو اسمه؟ بالبصرة اكثر شيء، بالبصرة. بس اكو سياح يعني مو طبيعي، شكله عراقي بس لهجته حسيت جاني احساس انه هو مو عراقي نهائيا. العراقيين ماخذها كلها من الشورجه. بس ابو بالشورجه زين ادلني الشورجه ادلني مخلمه. اي مجال. سياح بصراويه. لا ما لها علاقة. انت سالتني لي بغداد. اسوي واجبات بس ركز وياي. اذا الباكه مصلاويه ما ناكلها بالعراق. قصدي يعني هي مشهورة. اعطيه غدا. اعطيني غدا. اي اكل مشهور مثلا الغدا دولمه مثلا. ها؟ دولمه. هاي اشياء بديهية. لا شنو تدري؟ باكه. لا اشياء عادية. لا عشاء اكو لها وقت ثاني تنوكل. الباكه؟ باكه على العشاء. ها؟ على العشاء. اطيب شيء عشاء. لا صح. ما عليك هاي الريق وتطلع وتروح تشتغل عمال. عمي هنا المفروض هنا التحدي يسوي، هنا مو عراقيين. عمي الباكه تنكل الصبح ما تنهضم بالليل. مو شرط مو شرط. الصبح الباكه تنكل ما تنهضم بالليل. مو شرط. انت ولا يم الاكل اصلا. الباكه لها وقتين. والله صح. الصبح. الصبح هاي فجريه هيك على فجريه. عمي انا عراقي. فجريه وعلى الغداء، ورا الغداء شنو؟ يا صح انت غير قد لا غلط الغداء ما تنأكل. فجريه. هم راح ارجع لك على رياضة. اي وهم 2007 وهم كاس اسيا. اي اكو اثنين مدافعين قرعان، باسم عباس اي وجاسم. والله عمي كفو. والله عمي. يلا عندنا سؤال قاتل. إلي؟ اخر سؤال. تفضل بسرعة. سؤال علاء. شنو معنى كلمة سامراء؟ سر من راى. شنو هو؟ يعني يكيف يشوفه يفرح. والله تصويت شباب يشوفه. okay شباب وصلنا للتصويت. علي ما راح تصوتون شباب؟ 4. اني 6. لو شنو؟ لا. سوي له هاي، سوي له هاي. زين ليش؟ ما 6 والله 4. انا يعني 4. انا صوتت 4. انا حاليا ضايع ضيعه ولا 6 الا. كن منصفا يا سيد القاضي. الله. انا شيل تصويتي عن بطلت. انا راح اصوت. صارت حيره والله. 4. 4. كم واحد؟ 4. 1 2 4. 4 صوتين على 4. انت؟ انا على 4. عندك دقيقة، عندك دقيقة يعني تقنعنا انه انت عراقي. دقيقة قنعك بها انا عراقي. زين 6 هنا ايش قد؟ هنا 6 مو؟ 3 5. هنا ايش قد؟ 2 7. سؤالين او نقطتين، اذا جاوبت معي okay ما اشكال. اطلع. بس اذا ما جاوبتوا نبقى كلنا ما نجاوبها؟ اي واحد ما اشكال. okay. قد عمر العراق؟ قد عمر العراق؟ 7000 وكذا سنة. وشاف هذا الاعلامي الاماراتي يقول له من 7000 سنة وهي حلوة. اشوف. يعني من ارض الوجود، من بداية الخليقة هو. وين ارض الوجود؟ العراق لو الحضارة. شو وقت صعد العراق كاس العالم؟ شنو؟ بال 82 85 86 بالمكسيك. هلو يا بطل. حاليا وصلنا الى الجولة الخامسة والجوله الاخيرة بهاي الحلقة اللي لازم نعرف بيها العراقي. تفعيل زر الجرس وحتى نوصل للمليون باسرع وقت. وعلى فكرة كاس العالم يعني قصده يعني بعد شهرين مو بعد سنة ترى. ايش عندك سؤال؟ راح نعطيك سؤال بسيط. إيه. هي البساطة ترى بدها توقع. اختار لك واحد واسال. يلا. رقم 3. شنو الاكلة اللي نحط لها دهن حار؟ احسه جوعان. كلنا جوعانين. حتى انت جوعان. خلي بس ويا حلويات دهن حار انا احبه يعني ما اعرف. شنو وين قلت؟ دهن الحر يعني تخليه ويا تم العنبر اكثر شيء بس ما ارغبه. زين انا عندي سؤال من رخصتكم شباب. يعني هذا السؤال ترى اختياري مو شرط يعني الكل يعرفه. انا عندي او الكل يحب هذا الشيء. انا عندي سؤال. تعرف لعبه المحيبس؟ اي. اكو حلويات يجيبوها بهاي اللعبة. اي. شنو؟ الزلابيه. بعد بقلاوه. اي صح. هو قال زلابيه. زلابيه؟ وين سمعتها هاي الزلابيه؟ هاي الزلابيه حتى الهندي ما يقول زلابيه. ملاحظة، هاي الملاحظة مهمة. هي زلابيه زلابيه. انا اريد اتاكد منك بشغله. لك اكو رقصات مشهورة بالعراق. شو تريد الهجع؟ لا. بصراويه؟ لا. هجع انا ما اعرف. الغربية. اي الغربية. تشوبي. نرقص انا تشوبي. ماشي. ها ما تعرف ترقص تشوبي؟ انا عراقي ما اعرف. نلعب تشوبي. ارقص لطف صول بس. هذا مو عراقي. اكو قبل كنا نباوع على قناة لعبات الطوبه قبل حيل يعني. TV الشباب؟ لا. عرفتوا. على ريال. هاي لازم تعرفها، لازم تعرفها. حلوة هاي. اذا ما تعرفها وحتى مو قبل يعني حتى 10 سنوات ما استخدمها يعني. نباع فيها طوبة. انت تباع طوبة؟ لا هو احنا شاكين به فنريد. ابد يعني مو يم الطوبه ابد. زين سؤال غير الطوبه، سؤال غير الطوبه. لا مو يم الطوبه. سؤال مو عراقي. نهرين. مو يم الطوبه. زين okay مو يم الطوبه. هذا مو عراقي شباب. شباب هذا مو عراقي وهذا مو عراقي، العراقي طلعنا. مو يم الطوبه okay. ويم الاكل اكو نستله. والله بس باوع يعني. اي لؤي؟ لا لا غيرها. قديم. عمار جاب لك لؤي؟ لا عمار. لا عمار. تلفزيون قديم مشهور. اشتار؟ بعد هو اشتار اقدم تلفزيون صار بالعراق. بالعالم. والله ما ادري. ابو الطقه همين. تلفزيون ثلاجه. والله ما ادري. حتى الصوبه اشتار. تصويت شباب. تصويت. والله انا راح ابلش. العراقي مبلش لو اللي يطلع؟ لا اللي يطلع. اللي يطلع رقم 3. رقم 3. انا اقول رقم 6 عراقي. رقم 3. اتوتر بال 19 محافظة. لا. سؤالين اتوتر، سؤالين اتوتر. مال اللعبة مال الطوبه توتر ومعروفة القناة كلش. القناة معروفة. 6 يطلع. والله اني ويا عبود. لو؟ والله انا التمثيلية هو باع بالمسرح يشتغل ممثل. كنا متفقين انه هو هذا العراقي يعني شقاقي عراقي 100%. لا فرقه مو ما قال. لا 6 قال ما يلا يمك استعجل. عنده فرصة يثبت. حسين انت شنو؟ بعدين راح نعطيه فرصة. والله هو 6 اذا مو يطلع. لا انت ضحك علي انا. لا كلهم صوتوا. 6 يطلع. اي 6 يطلع. عنده دقيقة. علينا نصوت. والرقصه 6؟ والله ما ادري. انا بس انا 3. okay شباب بس الرقصة عندك دقيقة بالحل، دقيقة تثبت لنا فيها عراقي. انه حتى الرقصة سواها. ما ادري ما ادري والله. خل اثبت لك. ادري بس صار. خل اثبت لك. اعطيك جولة؟ جولة اي. جولة. يلا. جديدة لو قديمة؟ كيفك. يلا. اغاني قديمة. يلا. مثلا من ياس خضر العملاق. البنفسج. صعب علي انا ما هيك. البنفسج. لا هسه تدري شنو؟ يا حمد اجيب له هويته اقول له هاي بالجديد العراقي ها عمي ترى تصرف هذا ما اعرف ليش، وهذا احساسنا ما يخيب. تحسسنا طاب لجول العراق. ما عليك انا صوتي الك لين هاي تجينا. يلا بقى سهل سهل. تغيرون تصويتكم؟ انا ما غير تصويتي 6. عبود. انا لا يبقى 6. زين. انا 3. انا زين. مغير؟ 3. هسه ايش قد؟ 3 على 6؟ 2 على 6. 2 على 3 يمك الفصل. يلا هاي انا ما علي، انا لا حد يحكي هو اهلك سدوا. يا اخي يا ربي، اول مقطع نسويه انه نعرف نحزر الشخص. ابلع لك يا حسين انت الفاصل. رقصه وقول. انا من البداية 3 كنت كلش يعني عاجبني، بس سالفة الشورجه قال خاف نتعلم سوالفه يعني من الشغل ما تتعلم العراقيات ولا هاي. باب الشرجي وشورجي. يابا انا راح اصوت على رقم 6 لان نهرين يعني المفروض كلش يعرف. انا هذا السؤال عندي. هلا حسين كان ما اعرف باللعبات هي قوة. يعني التصويت تم، طاق تعريف التصويت تم. بس باع ترى برقبه حسين لان هو كان فصل يمه هو طلعك. طيب واحدة مولي باوع هاي الفعوانيه. الباكه عاد الشقة والله باكه يمي. ليش اندم؟ تندم. ليش اندم؟ تندم. ليش؟ تندم. مع السلامة. تندم. رقم 6. تندم مو تتندم. لا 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 مو تندم. تندم. انت احلى شيء بحلقة اليوم بس مو عراقي. شكرا جزيلا. شرفتنا والله. يخاف منك يخاف منك يخاف منك. انا المفروض واخر طلعتني. انا مطلعك انا مطلعك. لحظة الكشف وراح نعرف العراقي منو وخلي يطبون الشباب. اهلا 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 الشباب ما قصرت. انا ما اريد انصدم. انا راح انصدم صدمة والله ما اريد انصدم. من العراقي بسرعة. والله كله صعب. قول لي من العراقي. عراقية، معلوماتهم عراقية. من العراقي اشر على واحد. رقم 6. من العراق. ليش طلعتوه؟ ليش طلعتوه؟ من العراق حسين. 6 من العراقي. شوف ايش بيكم طلعتوا من العراق. من العراق انت والله. لا بشرفك لا انت اللي بديت. شباب انا راح ابقى مصر على موقفي ورقم 3 عراقي. والله زين شنو هسه بس لا لازم نقول لهم العراقي يتقدم. اي لازم يتقدم. انا ما اقدر اباوع. انا ما اقدر والله العظيم ما اقدر اباوع. انا باوعكم شباب. شباب واحد يقول العراقي يتقدم. شباب العراقي تقدم. تقدم. تقدم يقول خطوة واحدة بشرفك. سمعنا صوتك. لا بدعت. الله عليك. العب عبود. الله عليك. عراقي. انا عراقي. عراقي انا اللي دق بابي محفوظ يصيح. الله. بالديوان اخلي من الزلم تشوى. الله. تعرفني الهلهلت من بين الف فزاع، انا انهديت حافي بساعة النخوه. الله. نشأت انا قبل لا ينشأ التاريخ، قبل ادم قراني ومن قبل حواء، انا منحذف افعالي يظل فراغ الكون، وبالتاريخ اخليه بالزمن فجوة. والنعم. والله كبير. والنعم والنعم. كلكم عراقيين. ها؟ والله عمي صدق والله؟ لا بدعت امك. يعني انا قلت لهم للولد ورا ما طلع الشخص العراقي اثناء التصوير لو جايبي لي قران اقسم عليه كان قسمت انه هذا مو عراقي. اقسم بالله اقسم بالله مستحيل مستحيل. رقم 1 اول واحد طلعناه. طالعين ثاني ثالث. تحياتنا عبد الله خليل، تحياتنا عبد الله حسين. ما تشتغل هاي القرعة ما العراقي. اول واحد طلعناه. من اللي طلعه؟ قلناكم. اعطيني جناسيكم. لا صدق بس اريد اتاكد يعني صدق والله. شباب صدق والله. منين؟ محمود انور يوسف فلسطيني من العراق. والله والنعم. والله والنعم. شنو عراقي حيل عراقي. ابويا ولادته العراق، جنسيتي عراقية بس دمي عراقي. استاذ رقم 5 محمد عادل محمد فلسطيني الجنسية. اوه انا قلت لكم فلسطيني. انا لا لا عبد الرحيم. عبد الله. الوالد والوالدة من 48 هنا بالعراق. ابراهيم رائد عمره 28 سنة، الولادة بغداد بس الجنسية فلسطيني، ووالدي ولادته بغداد وجدي ولادته بغداد. على راسي. اهلا وسهلا. عرفنا استاذ. بلال علي نعيم، حبر على ورق، فلسطيني بس مولود بالعراق، وابوي مولود بالعراق، واتشرف اكون عراقي. على الراس. شرف والله. الله. انت انت منين من العراق؟ يعني من بلاد الرافدين، الاسد من اسود الرافدين. هو الوحيد لابس عم خمنه منين من العراق؟ اما تجيبوها؟ زين يعني هاي مال العوائل بس من العمارة، من العمارة. لا انا يعني تعرف منين؟ يعني قابل اقول له نجف؟ من النجف غير تقول لي. لا شلون غير ضيع عليك؟ مو قلت لكم هذا راح يضيع علينا والله العظيم، هاي مالكم راح يضيع علينا. خسرنا هو ضحك يعني اكو واحد من يعرف اكبر محافظة هي الانبار. ايه انا حسن فالح احمد، عراقي، سكنت بغداد، اهل والدي من واسط، اهل والدتي من دياله اللي تشتري بالبرتقال. هاي على ابو محمد سيد، بغداد، من البلديات، مصر الجنسية. مصر. محمد سيد. هسه لحظة الكشف وراح نعرف.